عمرك حسبت كام ساعة من يومك بتروح في الولا حاجة؟ بتصحى، تجري، ترد، تفتح، تقفل، ويخلص اليوم وانت مش عارف هو راح فين. ستيفن كوفي بيقولك في فرق بين المهم والعاجل، واللي بيخلط ما بينهم بيضيع عمره في التفاهة وهو فاكر انه شغال. طب ما العاجل مهم برضه يا عم. لا، مش دايما. لا حول ولا قوة الا بالله. خد بس هقولك، لا حول ولا قوة. لو ما عرفتش ايه اهم حاجة في يومك، اي حاجة هتسرقك، اي نوتيفيكيشن هتخطفك. في عصر المشتتات اللي احنا عايشينه كل حاجة بتشدك. لو فضلت تجري تطفي حرايق عمرك ما هتبني حاجة تعيش بعدك. العادة التالتة بتقولك حط الأهم قبل أي حاجة. الكرة دي أهم حاجة في الحلقة، هتفهم دلوقتي. يلا بينا. ضع الأهم أولا. عارف ايه اكتر شعور بيكسر البني ادم؟ لما يكتشف ان اغلى شيء عنده ضاع على حاجات ما كانتش تستاهل. عمره اشتغلنا، تعبنا، سهرنا، وفي الاخر ولا تقدمنا في اللي يهم ولا قربنا حتى من اللي بنحلم بيه. ستيفن كوفي بيقولك الناس الفعالة مش بتقول انا ما عنديش وقت، هما اللي بيصنعوا الوقت للحاجات اللي فعلا مهمة. وقت ايه اللي اصنعه؟ انت مش عارف ضغط الشغل ولا المسؤوليات اللي بتجري ورايا؟ ده انا بصحى على صوت الايميلات وبنام احلم بالتارجت. يا عم سيبونا في حالنا بقى، سيبونا في حالنا. يا ابني انت كل شويه تيجي تقول حاجه وتجري. سيبونا في حالنا يا ابني، ما انا زيك. محدش قال ان الحياه سهله، بس الفكره مش انك مشغول. الفكره مشغول في ايه؟ علشان في حاجات عاجله بس تافهه، وفي حاجات مهمه بس محدش بيطلبها منك. والسر انك تشتغل حسب البوصله مش الساعة. البوصلة اللي عملناها سوا الحلقة اللي فاتت ضيعتها ولا ايه؟ صدقني لو فهمت العادة دي وبدأت بالأهم أولا هتحصل معجزات، وهتحس لأول مرة إن يومك ليه معنى. لما تنجز الحاجات اللي فعلا تفرق هتبدأ تسيطر على وقتك بدل ما كان هو اللي بيسيطر عليك، وهتحس إنك ماشي ناحية أهدافك ومش بتلف حوالين نفسك. والأهم من ده كله هتكون ماشي في الطريق اللي يرضي رب العالمين مش الناس. يلا بينا نشوف حكاية الكرة دي. في يوم دخل بروفيسور جامعي على الطلبة بتاعته. Good afternoon, everyone. وراح مطلع برطمان كبير وبدأ يحط فيه كرات جولف، وقام سائلهم. Is this jar full? راح مطلع زلط وحطه في البرطمان وسألهم تاني. And is it full now? راح مزود رملة وسألهم تاني. And how about now? Is the jar full now? راح صابب مية وجاب لهم جلطة. مية، ها؟ مية. Now, I want you to recognize that this jar represents your life. تفتكر لو كان بدأ بأي حاجة تانية غير الكور كان هيعرف يدخل الكور بعد كده؟ البرطمان ده كان وقتك، والكور دي أهم أولوياتك في الحياة. فالعبرة هنا إنك لو بدأت يومك بالحاجات التافهة مش هتفضى أبدا للحاجات الأهم في حياتك. كلنا عندنا كور كبيرة في حياتنا: علاقتنا بربنا، علاقتنا بأهلنا، شغفنا الحقيقي، رسالتنا في الحياة. بس السؤال هنا، هل بنحطهم في البرطمان الأول ولا بتأجلهم لحد لما الوقت يخلص؟ عارف مين كان بيعيش حياته كأنها برطمان فعلا، وكان بيبدأ بالكور الكبيرة ويظبط كل حاجة حواليها؟ الإمام الشافعي. كان بيقسم يومه ل3 كور كبار: ثلث للعلم، ثلث للعبادة، ثلث للراحة. ما كانش بيبدأ يومه بالزحمة ولا بالرمل ولا المية، كان بيبدأ بالأهم. كان دايما شايف الصورة الكبيرة، وكان بيقول نفسك إن لم تشغلها بالطاعة شغلتك بالباطل. وده اللي بيقوله كوفي في العادة الثالثة: حط الأهم قبل أي حاجة. لما هتبدأ بالكور الكبيرة كل الباقي هياخد مكانه لوحده. الإمام الشافعي اختار كوره الكبيرة
وانت كمان محتاج تختار. بس ازاي تعرف ايه الكبير وايه اللي شكله مهم بس بياكل يومك؟ تعال قول لي. ستيفن كوفي قدم لك يا جميل أداة عبقرية مصفوفة إدارة الوقت. قسم فيها كل المهام اللي في يومك على 4 خانات: مهم وعاجل لازم يتعمل فورا، مكالمات طارئة، موعد تسليم. تاني خانة مهم وغير عاجل، وده اللي فعلا بيفرق، زي الصلاة، الرياضة، تطور نفسك، تتعلم حاجة مفيدة. تالت خانة مش مهم لكنه عاجل، ايميلات بقى، مكالمات، اشعارات، طلبات، اي حاجة آت. رابع خانة لا مهم ولا عاجل، سوشيال ميديا بقى، تسالي، فيديوهات مضيعة للوقت، انتخى. الناس الفعالة اللي بتنجح وبتسيب أثر بيشتغلوا على الخانة التانية، الحاجات المهمة اللي مش مستعجلة، لأنها دي اللي بتبني المستقبل. أما الناس اللي بيجروا في ساقية فغالبا عايشين في 1 و3 أو 3 و4. فكل يوم جديد هو برطمان فاضي قدامك، لو ما حطيتش كورك الاول هيتملي زلط ورمل ومية. وهتتفاجئ ان مفيش مكان لحياتك الحقيقية. هات بوصلتك، زود فيها الكور اللي لازم تعملها وتبدأ بيها يوميا مهما حصل، خلي الورقة دي دايما قدامك. وافتحها كل يوم علشان ما تنساش انت عايش ليه، واعرف ان ادارتك لوقتك هي إدارتك لحياتك. لو الحلقة دي لمستك شاركها مع حد بتحبه وقته بيتسرق، وسيب لي في التعليقات إيه الكور الكبيرة بتاعتك؟ ايه الحاجة اللي فعلا تستاهل تبدأ بيها يومك. والكل اللي وصل معايا لحد هنا شكرا على وقتك الثمين. والله بحبك. واشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش، لان لسه قدامنا كور كبيرة كتير هنحطها مع بعض. السلام عليكم.